عروسة هذا المساء، عروسة هذا المساء أميرة كل البنات، عروسة هذا المساء أميرة كل البنات، بالحسن محد ينافسها بسماتها، المترفة فالخصال الزين بنت اللبد، والهبة والطيبة متخلقة بجيناتها، المجد كاتب مفاخرها في كل اللغات، والعز تاريخ لا في نسلها قواتها، من اسمها تذهل العالم بها المذهلات، ولا وتسبق علوم الصيت خطواتها، الهبة الزاهية تفرق عن الفارقات، بنت الشيوخ الكرام اسم طلاتها، إلى لوحات باليدين وتحيف الحاضرات، غنى المساء والبدر يعزف بنقشاتها، رفيعة المستوى تتباهى بأحلى الصفات، سلطانة الزين والشمات سلطاتها، ولا محد قدها بالزين أحلى البنات، واحلى الغناديرها الليلة وصفاتها، بنت أبوها المحتزم بالعز والمكرمات، من لابت فالخصائل ذاعت أصياتها، وأمها مربيتها فأخلاقها العاليات، والدين بعروقها والاحتشام ذاتها، حظ اللي من طالها حاز أكبر الأمنيات، الله عطاه من بنات الدنيا زينتها، أي من هو نسل الرجال الطيبين اللبات، معالي العز والنخوة هم ساداتها، والنعم فيهم هلا النخوة هلا الهقات، متنومسين الفعول شيوخ الاباد، المجد تاريخهم يزهى من اعلى الجهات، وعز القبيله على الشيمات هاماتها، يلا عسى افراحكم فالسعد والامنيات، والفرح طول العمر والخير بوقاتها.